الأسبوع الخامس 4 جمار سيونس. Répondez aux questions suivantes. Le cerveau fait partie du système. المخ يعتبر جزء من سيستم نيرفو، الجهاز العصبي. Suivez le terme scientifique, une propriété utilisée dans une canne pour les personnes aveugles pour les aider à détecter leur environnement. خاصية بيستخدمها الشخص الكفيف في العصاية اللي بيستخدمها. هو طبعا بيعتمد على خاصية صدى الصوت اللي هي ايكو الايكو، ودي طبعا بتاخدها من الشوف سورين، فكرتها جاية منه. كومونت لي بالانا بوس كون شانت سولو، ليه بيغنوا تحت المية؟ بور كومونيكي انتر زيل، دي وسيلة للتواصل ما بينهم. Que se passe-t-il si la gerboise égyptienne n'a pas de longue jambe؟ ما كانش عنده أقدام طويلة. طبعا ne peuvent pas sauter de longue distance، هو ميزته إن هو بيقدر ينط مسافات طويلة، وبما إنه مش هيبقى عنده، فزي ما قلت لكم قبل كده بننفي الحاجة اللي هو هيقدر يعملها. ne peuvent pas sauter de longue distance. Mentionner une fonction de ou l'oisifa importance rôle, les nerfs dans le corps humain, الأعصاب relie les organes وصون او سيرفو. وفي طبعا رول تانية لو انتوا عايزين تقولوها، سو عايز بخلاص. موديل 2 كومبليتي لو اي سونتر برينسيبال دو كونترول دون لو كور، مركز التحكم الرئيسي هو المخ السيرفو. Trouvez le terme scientifique, le temps nécessaire au corps pour réagir à différentes informations telles que le danger. المدة أو رد الفعل اللي بياخده الجسم في أي خطر بنسميه إيه؟ بنسميه رد الفعل، التون دو ريبونس أو مدة الاستجابة، التون دو رياكسيون. Comment une personne aveugle peut détecter son environnement؟ إزاي الشخص الكفيف بيقدر يتعامل مع الحياة اللي حواليه أو البيئة اللي حواليه؟ وده طبعا درس على كان بسبب العصاية اللي كنا لسه بنتكلم عليها فوق. سو دي بلاس جراس اليكو كي سو ترانسفورم بار لاكان اون فيبراسيون. العصاية اللي بتكون في ايده دي بيبقى فيها اهتزازات معتمدة على خاصية الصوت او صدى الصوت. سو باستير سي نا با دون اوراي سونسيبل او سون، لو ما عندوش ودن حساسة للصوت مش هيقدر يسمع الشخص او الحيوان اللي هيفترسه زي السربون مثلا. Ne peuvent pas écouter les prédateurs. Le système nerveux dans le corps humain, mentionner une fonction, وظيفة. إحنا عندنا 3، وممكن نقول واحدة منهم. Informer la personne ce qu'elle doit faire. يقول للإنسان هو يعمل إيه أو يوجهه يتجه إزاي. موديل 3. Compléter la phrase suivante. Envoie des messages au cerveau. بيبعت رسائل للمخ اللي طبعا الأعصاب للنرف. في لو تيرم سيانتيفيك زورجانيزم كوميونيك انتر او بار لودورا، نوع من الكائنات الحية تتواصل من خلال الرائحة بالفور من النمل. كومونت لا غربواز ايجيبسيان صوت رابيدمون لورسكيل سون لو دونجي، ليه بينط بسرعة لما بيحس بخطر؟ طبعا الصوت بار سي بات لون بوالو بار il tient le sable en sautant le zigzag. Que se passe-t-il? Les baleines à bosse ne peuvent pas chanter sous l'eau. لو ما قدروش يغنوا تحت المية. Elles ne peuvent pas communiquer. مش هيكون في بينهم أي تواصل. La canne utilisée par une personne aveugle, mentionner une fonction ou une وظيفة ليها، produit un son inaudible par l'homme، تصدر زي اهتزاز يشعر به الإنسان، بالتالي بيقدر يتحرك. J'ai terminé, bonne chance et au revoir.